مكان بعض الناس، صح نور؟ نحن قاعدين مكان صاحب العاب الخفه، اكيد الاماراتي معين البستكي اللي هو موجود الحين معاكم على الستيج عشان يراويكم احد عروضه الرائعه. تفضل معين. بناخذ دقائق من وقتكم ونحاول نلعب بمخكم. على اساس ان نسوي هالشيء محتاجين مساعده شخص. لو تتكرم الاخت هدى حسين تصفيقه لو ما عندك ممارة تتفضل عندي. الاخت هدى، قبل ما نبدا اي شيء في البرنامج، هل اني انا وانت متفقين على شيء؟ لا ما متفقين على شيء. لا. انت اول يوم اول مره تشوفيني كشخص. صح. انزين بنسوي شيء، احنا نبغى مساعده الجمهور الموجود، الناس اللي موجودين، على اساس ان نعرف ان الشيء اللي بنسويه شيء عشوائي، شيء ما متفقين مع اي حد فيه، ونساعد وتساعدونا فيها. شو بنسوي؟ عندنا اسطوانه دائريه. الاخت هدى بتاخذ الاسطوانه بتحاول تفرها على الجمهور. اللي يستلم الاسطوانه واللي تستلمها تحطها عنده وبنخبره شو تسوي او بنخبره شو يسوي. فكان بتحاولين تفرين الاسطوانه شويه على الجمهور، واللي بيقبض الاسطوانه وبتقبضها بس تحطها عنده وان شاء الله بنشوف شو بيستوي. اوكي بس تسمح لي اقرب لانه عشان المسافه. اوكي هاوي عدنان بقول لكم شيء، يعني ممكن اشارككم. انا بصراحه جيت من موقعي عشان اشارككم اللحظه هذه. انزين لا زين شاركنا. هي مسكت الصحن. ها؟ اطلع برا، هي مسكت الصحن. زين اوكي بس انا اول شيء انزين ان شاء الله احنا ما متفقين على شيء، أكيد. ولا الاخت هدى متفقه على وياك على اي موضوع ولا لنا اي شيء. أكيد. لاول مره حطي ببالك شيء، انا بخبرك شو. لاول مره ودي انك تفكرين اسم شخص في بالك، في مخك، لا تقولين في مخك. أوكي. قلت الاسم ببالك؟ عندك اسم موجود؟ اكيد. زين اذكري الاسم لاول مره، مو مشكله تذكرين هلا اللي جاء في بالي اللي في بالك. عز تقول عز الدين. منو؟ عز الدين. عز الدين. عز الدين. الاخت هنا بتقبضين القلم؟ ايه بتكتبين عند الاسم عز الدين. الحين اقول اكتب عز الدين. اكتبي عز الدين. الاسم اللي اختارته الاخت كان عز الدين. زين عشان بتجيب الاسطوانه عدنان لنا مره ثانيه. اوكي الاسطوانه مره ثانيه. اسطوانه مره ثانيه. اوكي للاستاذه هدى. بتفرينها مره ثانيه على الجمهور عشوائي للشخص الثاني على اساس انه ياخذ الاسطوانه. حلو. الاخ تعرفنا بنفسك؟ رشيد. الاخ رشيد، ودي انك تفكر برقم معين في بالك، حاليا في بالك في مخك بس. الاسم كان عز الدين، الرقم في بالك. هل عندك رقم موجود في بالك من 1 ل 100 خليه؟ موجود رقم عندك في بالك. زين لاول مره وللجمهور بصوت عالي شو كان الرقم؟ 7. اكيد. كان بسجل الاخت هدى رقم 7 على السبوره. اسطوانه مره ثانيه. اكيد كان 7. اسطوانه مره ثانيه. الاسم كان عز الدين، الرقم رقم 7. للشخص الثالث الاستاذه هدى، ما عليك اماره. مدينه فريها. أزل. الاسطوانه بيدك. فكر بمخك حاليا، فكر باي مدينه يجي في بالك في العالم، اي مكان في العالم، اي مدينه في بالك قول لي. عدن. ايوه. مدينه عدن. ذاك اليوم وانا سايق شارع الشيخ زايد جاني افكار في بالي ما اعرف ليش. وقفت سيارتي على صوب وجبت لي ورقه
وكتبت فيها اسم ورقم ومدينة، وحطيتها في تيوب لولب، وحطيتها في صندوق. من أول البرنامج كان موجود قدامكم صحيح. الصندوق. ثاني وحدة. والكل كان يتساءل عن الصندوق طبعا. خايفين؟ أنا عن نفسي خايف، أخاف فيل يطلع لنا شيء. عدنان رؤى خايفة على فكرة، يا ستشوف رياكشن من وياها. جاهزة؟ سألنا بين الخيال والواقع، صدق ولا لا؟ ورقة موجودة في تيوب. عز الدين 7 عدن. معلش أمانة تاخذين الورقة منها؟ تقبضين الورقة من هني. تقبضيها من هني، بس تقبضيها من فوق. أعزائي الجمهور، لأول مرة على شاشة سما دبي المستحيل يستوي. الاسم لأول مرة كان اسم شو كان الرقم؟ شو كان الرقم؟ 7. رقم 7. رقم 7. رقم لا. رقم 7. والمدينة من أي مدينة في العالم؟ الأخ اختار كمدينة عدن. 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 شيل الورقة كامل. ومدينة عدن. وأنا إماراتي وافتخر. مشاهدينا نرجع معكم بعد هذا البريك، راجعين لنا برنامج الفرصة